السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في عدد جديد. حبيت نهضر لكم اليوم على الظاهرة اللي تقاست بها بزاف l'Algérie. ما على باليش اذا الظروف تاع الحياة تاعنا ولا juste mode جديدة اللي contaminات كامل les jeunes تاعنا، malgré جرموها، malgré حرموها، mais ال sujet هو الحراقه. كي يبداو المصاغر يهضروا عليه، impossible تفهم على واش راهم يحكيو، تلقاهم يمعنيو غير بالكود والشراك لا روس ويا ربي ويدا يفريها. واش خو كان جديد ما دير السمير خو؟ شوف سالم فاغا وحميد السيبيان راهم جابوت. واش زعما مضمون ولا فيه ال louche؟ يا ودي اسكت برك خو، سلع باللع قلع bagage dégage خو، بيناتنا خو déjà ما بقاش ونروحو نصلوا الفجر كيف كيف. ها. اسمع، منين هاد المهرب هذا؟ شو راهم داروا واحد الاورو ستار خو جديد direct خو، غزوات اليكم direct خو، تخرجك في ال centre-ville. اسمع، خير من الطيارة عمر كيفاش؟ ودي ساهل ساهل، شوف انت وجدو وانا فليكسي لسالم الفاقة. même دراري صغار ولاو يحوسوا عليها. يما شون حاجة، c'est vrai l'Europe ماشي جنة، mais malgré tout نحبس قرايه ونروح نعيش تما انا. اسكت يا ولد الحابس، راك حاب تموت في البحر. شوفي يما، ياكلني الحوت وما ياكلنيش الدود، كرتونة في روما ولا فيلا في الحومه. يما على هذه بزاف ناس ردوها حرفه يسترزقوا منها. الميريا اللي كونسيرت دنيا ورايح، يلا سرح ومروح. إيقاري مليح يا اخو، قاري مليح، عشان تزير فينا. سردينيا سردينيا، آيا ورايح الميريا، يلا سرح سرح. يا اختي يا فونسي على هكذا علاش؟ وين نزيد حبيتني نلصق فيه؟ علاش اختي؟ كاين واحد 3 بلايص تما، يزيري شوية معاه. علاش هاي تحبيني خسارة اختي؟ آيا سردينيا ورايح. اسمع الوقت ما كاش، الوقت ما كاش، ريح ولا يا خو تجوز على ايبيزا. اخو circulation بزاف تما يا خو، déjà ولا غير كاين garde-côtes بزاف. اسمع نحطك في اليكونت وكمل عومه. بصح منين تجوز يا؟ عندي طريق شابه اخو، نجوز على وهران نشارجي تما ومن بعد نعطيها direct على la Hollande. شو كاين واحد الكوينه خرجني direct في ميلان. يا سردينيا مروح، يلا سردينيا الميريا على مارسيل، يلا. الحراقه c'est la seule chose في l'Algérie اللي malheureusement جمعت كامل الانواع تاع الغاش. الميريا الميريا اللي كنت ورايح، الميريا على مارسيل direct direct. اوه العسلامة بيتشو، بي اسمح لي mais راك دار فيه حتشنقله هايلة اخو، احتلتم fort يا هادي باينة حره، minimum 1,800,000. هذا وين نافيغيتها، ما تقوليش هادشي كامل ورايح تحرق. ما بقاش خدمة كيما زمان، والله ما بقات النية كيما بكري. انت خطر على خطر الواحد ينافيغي كاش gourmette ولا زوج منيكشات وانت راك دخلت جورنيتك. دوكا شريكي غير ال plaquenil اللي راهو يدور حتى الجوامع، اقسم بالله والله غير ولاو يدوروا غير بالبلايغ تاع النيلون فيهم. شبيك قليل وين طيح في حبيبه كيما هادي. كاين عباد impossible دير في بالك باللي يحرقوا. السلام عليكم، كاش بلاصة في l'avant؟ عندي ال vertige. L'avant réservé خو، لو كان بعث لي ايميل الصباح لو كان ريزيرفيت لك بيناتنا. اسمع زيد لي 10 حجر وراهي. بزاف وش بيك؟ ادي هي دي ولا خلي بزاف 10 وزيد عباك راني مريسكي انا في l'avant على بالك. شو كان يصدم كاش requin ولا انا الضحية numéro 1. واش من les requins يا تشوت؟ خايف les requins تاع البحر ونسيت les requins اللي راك هارب منهم. والله غير تاع البحر خير، au moins ما يأذيوكش يا اخو. اسمع déjà واش تخدم؟ ماك شوف الطابليه، طبيب انا شبيه طبيب تحرق كيفاش هذا؟ ما بقاش لهنا خدمة. كيفاه pourtant الشعب كامل راه مريض وتقول لي ما كاش خدمة؟ يا ودي المرض تاع هاد الشعب ماشي affaire médecine. وش بيه؟ ما عندي ما ندير لهم انا. والله غير غتني يا. جيبها قدام ال pharmacien في l'avant. كاين pharmacien نسير، même هما راهم مغبونين. راك تعرف شو انت جبناه كاش ما يدوخ واحد ولا يتهلا فيه. يا ال pharmacien ريقليه ريقليه حبيبنا. شو دوك ريقليك بالطرف تاع ديس. اسمع بعثولي لجامايكا direct، نسحقو ما يصحاش، طريق complet ما يهضرش. ولا une place une place ورايح. السلام عليكم يا بني، ال chalutier تاعكم عنده خدمة ال GPS لتحديد القبلة باش نروح نصلي في الطريق. شيخ انت تانيك رايح تحرق يا اخ، حرام. واش من حرام تقعد بيا؟ واش ريح ندير هنا؟ الشعب كامل يحلل ويحرم وحده، ما كاين حتى فايده كي نريح هنا. واللي يسحق كاش فتوى ولا او كاين موموح ال mécanicien او حميده l'épicerie، ولا يروح عند عليلو الخضار وخلاص. Sinon كاين عباد يستغلوا اللي حابين يحرقوا، يدوا لهم دراهمهم ويتمسخروا بها. خسارة عليك ولا غير في وجه موحي يا خو، sinon والله ما نخدم هاد ال course هادي. وش بيك؟ راك assuré معايا انا، البرية هادي اللي في الجيب ما تشمخش ان شاء الله. 50% حي، 50% بربي ان شاء الله ميت. زعما ما نموتش في الطريق. راك ميت déjà، وعلاش راك عايش؟ نوصلك انا حي ترزق خو، وجدنا برك les 50 مليون. الو واش شريكي؟ اسمع كانت قرقيبه اليوم راني chargé ت bien. ها اسمع يا اخي، بياسيت لي هذيك تقبل لي في الزودياك. ما شكيش يلحقكم هذايا les pannes. Normal احنا رمي جدهم انا غير هنايا في دلس. شبيك الخد مين ده على هذيك اللي يموتوا بزاف في البحر، au point وين ولينا capables من داك نجبدوا الناس اكثر من الحب. واش وليد خالتي واش راك دير هنا؟ علاش تصيد فيا؟ علاه كنت حارق، راك كنت حارق، علاش كنت خليتني للبحر يا اخو؟ علاه كنت حارق، راك تشوف تقلب بيا الشالوتي. حي حي السردين السردين، حي حي 120,000. بزاف خويا بزاف. الله غالب يا اخو، واش بك راه ناقص. اذا جبت بزاف نجيب واحد زوج صنادق. ادي كاين الحراقه يا اخو، الحراقه 30,000 الكيلو، راهم على راسهم خو، والله راني معمر بصنادق. بصح اللي حيروني بزاف هادو هما. Ce que j'ai pas compris, c'est que t'as un passeport, t'as le visa, une carte de résidence, et malgré tout ça تحرق. تسمى انا حبيت نحرق على حساب العادات والتقاليد، وتاني حواس، ومنها تاني راني مع ولاد حومتي نتونسو. Mais t'as tout en Algérie, t'as une maison, une voiture, un travail. تما معمر الحسادين وقتلونا بالعين. كان هذا عادة تاع اليوم، bien sûr ما كاين حتى حاجة تستاهل ترمي روحك في البحر على جالها. انا ما بقى نقول لكم كي العادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعش.